كاين عندنا البنات هاد ال bracelet هذا ديال Van Cleef اللي كيدير 5500 درهم، 550 اورو، 110000 ريال، 110000 ريال. كاين هاد les bracelets هادو البنات حتى هما ندوزوهم. كاين عندنا هاد ال bracelet ديال Van Cleef اللي كيدير 5700 درهم، 570 اورو، 114000 ريال، 114000 ريال. كاين عندنا هاد ال bracelet هذا البنات اللي كيدير 5400 درهم، 540 اورو، 108000 ريال. ها هو البنات 108000 ريال. كاين عندنا bracelet ديال les boules اللي كيدير 8000 درهم، 800 اورو، 160000 ريال. 8000 درهم، 800 اورو، 160000 ريال. بالنسبة للبنات ال bracelet ديال les boules مدوزه لكم بجوج ديال les ensembles ديال les boules كيجيو فنين ما شاء الله. انا ان شاء الله غادي نوريهم لكم. نبدا لكم بعدا ب l'ensemble الاولى وكاينه ensemble ثاني. ها انتم البنات جاية معاه غزاله ال bracelet البنات قلنا 8000 درهم. بالنسبة ل l'ensemble كاين عندنا فيها الخاتم، كاين عندنا فيها ال gourmette اللي كيجيو فيها بحال السنينات هابطة هكا، والسنيسله كتجي هابطة بحال هكا في القنيت، وجاية فيهم البنات الشكل ديال السبوله من الجناب، سلسلة ديال ال Chopard اللي صحيحه ومتينه. هذا البنات كدير 14000 درهم، 1400 اورو، 1,080,000 ريال، 1,080,000 ريال. فنه ما شاء الله البنات، كتجي غزاله وثقيله وصحيحه البنات. مازال ensemble وحده اخرى ديال les boules حتى ان شاء الله غادي ندوزها لكم. كاين عندنا البنات هاد الشكيلات هادو ديال les bracelets حتى هما ندوز لكم البنات. نبداو بميسيكا. ميسيكا déjà وريتها لكم في ال rose، هادي البنات كاين في الذهب الصفر. وبالنسبة لميسيكا البنات راه كاينه l'ensemble ديالها كامل، هذا كيدير 5500 درهم، 550 اورو، 110000 ريال. 5500 درهم، 550 اورو، 110000 ريال. رائع ما شاء الله البنات هاد ال bracelet ديال ميسيكا. بالنسبة للدورة ديالو فيه قياس ديال 5 ديال السنتيم فاصلة 8، 5 ديال السنتيم فاصلة 8. عليكم السلام اختي عتيقه، مرحبا. كاين عندنا البنات bracelet ديال تيفاني اللي كيتلبس محلول، هذا البنات كيدير 6500 درهم، 650 اورو، 130000 ريال. 6500 درهم، 650 اورو، 130000 ريال. كاين عندنا هاد ال bracelet هذا البنات ديال ال clou اللي كيدير 8300 درهم، 830 اورو، 166000 ريال، 166000 ريال. بالنسبة للقياس ديال هاد ال bracelet هذا البنات فيه قياس ديال 6 ديال السنتيم، هذا فيه قياس ديال 6 ديال السنتيم البنات. كاين عندنا البنات هاد l'ensemble هادي فنه ما شاء الله، جاي عندنا فيها الحلقات البنات هو السداد ديالهم، الخاتم، سنيسله ديال الحصيرة والتعليقه البنات، وكاين عندنا حتى ال bracelet. بالنسبة l'ensemble كاملة كدير 15600، 15800 درهم، 1580 اورو، 1,116,000 ريال، 1,116,000 ريال. عليكم السلام اختي السعاد، مرحبا. 1,116,000 ريال البنات. شوفوا البنات الشكل ديال ال bracelet جاي فيه بحال ال gourmette من الجناب، كيجي رائع ما شاء الله. مرحبا اختي السعاد، على الراس والعين. كاينين les articles ديال les bébés، غير تواصلي معايا ان شاء الله في الواتساب ونوريهم لاختي. مرحبا والف مرحبا. نمشيو عاوتاني البنات للسريتلات. كاينه عندنا هاد السريتله هذا البنات ديال التخرام، غزاله ما شاء الله. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة، شوفوا الداخلة البنات كيفاش مطوبله. بالنسبة لهاد السريتله هادي كدير 24000 درهم، 2400 اورو، 2,080,000 ريال، 2,080,000 ريال. بالنسبة للدورة ديالها فيها قياس ديال 6 ديال السنتيم فاصلة 2، 6 ديال السنتيم فاصلة 2. نخليها لكم هكا على حساب ال screen. كاين عندنا هاد السريتله هذا البنات، حتى هي ديال ثلاثة bracelet البنات. بالنسبة للفوق ديالهم جاي هكا عريض والتحت ديالهم جاي رقيق. بالنسبة لهاد السريتله هادي كدير 13200 درهم، 1320 اورو، 1,064,000 ريال، 1,064,000 ريال. بالنسبة للدورة ديالها فيها قياس ديال 5 ديال السنتيم فاصلة 7، 5 ديال السنتيم فاصلة 7. شحال الثمن ديال النبالات؟ مرحبا اختي هبه. بالنسبة للنبالات كل حاجة والثمن ديالها، يعني اللي بغيتي شي حاجة خفيفة، بغيتي شي حاجة ثقيلة. قلت لكم البنات القياس ديال هذا فيها قياس ديال 5.7. كاين عندنا البنات هاد السريتله هادي حتى هي فنه ما شاء الله. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة، شوفوا الداخل ديالها البنات. بالنسبة للبنات لهاد السريتلات اللي كنوريكم ديال ال bracelet، اللي ما بغاش ال bracelet ات راه تخدموا خيوط في نفس الزواقه اللي بغيتوها البنات ونفس القياس اللي بغيتو. هذا البنات كدير 22500 درهم، 2250 اورو، 2,050,000 ريال، 2,050,000 ريال البنات. جاية فنه ما شاء الله البنات. شوفوا التخرام ديالها كيفاش داير. بالنسبة لهاد السريتله البنات الدورة ديالها فيها قياس ديال 6 ديال السنتيم، 6 ديال السنتيم في الدورة ديال هاد السريتله هادي. مازال انا سريتله اخرى ولكن ندوزو شوية عاوتاني من هادو. كاين عندنا هاد ال bracelet هذا البنات مشربي اللي كيدير 6200 درهم، 620 اورو، 124,000 ريال، 124,000 ريال. بالنسبة للدورة ديالو فيه قياس ديال 5 ديال السنتيم فاصلة 7، 5 ديال السنتيم فاصلة 7. كاين عندنا هاد ال bracelet هذا البنات ديال ال X اللي كيدير 7400 درهم، 740 اورو، 148,000 ريال، 148,000 ريال. بالنسبة للدورة ديالو فيه قياس ديال 5 سنتيم اونس، 5 ديال السنتيم اونس. كاين عندنا bracelet البنات ديال المشربي اللي كيدير 5600 درهم، 560 اورو، 112,000 ريال، 112,000 ريال. عليكم السلام اختي عائشة. كاين الحلقات ديال الحضور البنات. بالنسبة les articles اللي بغيتو، يعني اللي ما مدوزاهمش في ال live، غير تواصلوا معايا ان شاء الله في الواتساب ونصور لكم كاع les modèles اللي بغيتو على الراس والعين. والله ما كرهت البنات نوريكم كاع les articles اللي كطلبوهم، ولكن راه تيكونوا بعادين عليا شي شوية وما عنديش كيفاش ندير ليهم وما تكونش موجده ليهم الثمن ديالهم. كاين عندنا البنات هاد ال bracelet هذا ديال les boules رائع ما شاء الله البنات. هاد ال bracelet ديال les boules اللي كيدير 9700 درهم، 970 اورو، 194,000 ريال، 194,000 ريال. بالنسبة للدورة ديالو فيه قياس ديال 5 ديال السنتيم فاصلة 9، 5 ديال السنتيم فاصلة 9. كاين عندنا هاد ال bracelet هذا البنات حتى هو رائع ما شاء الله، اللي جاي من هنا البنات فيه هاد الشريطات هكا، ومن هنا جاي simple الداخل ديالو. هذا البنات كيدير 6700 درهم، 670 اورو، 134,000 ريال، 134,000 ريال. بالنسبة للدورة ديالو فيه قياس ديال 5 ديال السنتيم فاصلة 2، 5 ديال السنتيم فاصلة 2. وكاين عندنا البنات هاد ال bracelet هذا اللي كيجي ما شاء الله غزال، اللي جايين فيه 4 ديال les bracelets. كاين عندنا فيه الكلاش، كاين عندنا فيه تيفاني، كاين عندنا فيه البنات هذا اللي جاي مبروم وجاي فيه بحال ال vis، بحال الفيسات دايرين، وجاي عندنا فيه الشكل ديال العظم اللي هو هاد الشكل هذا البنات. جاي البنات مجموعين فيه كاملين وكيجي ما شاء الله غزال، شي حاجة top البنات روعه. شوفوا البنات بحال دايرين 4 ديال les bracelets، واحد كافي جمعهم كاملين. هذا البنات كيدير 15300 درهم، 1530 اورو، 1,106,000 ريال، 1,106,000 ريال. بالنسبة للدورة ديالو فيه قياس ديال 5 ديال السنتيم فاصلة 4، 5 ديال السنتيم فاصلة 4. ها هو نخليوها البنات هكا على حساب ال screen. البنات مرحبا بكم الف مرحبا مرة اخرى في bijouterie عبد الغني الكحل اللي كنتواجدوا في مدينة مكناس في كومباطا في terminus 3. عندنا الذهب 18 carats، عندنا التوصيل بالمجان لجميع المدن المغربيه. النمرة ديال الواتساب ديالنا 0669 37 66 60. كاين عندنا البنات هاد السريتله ديال ال bracelet اللي جاية simple، كاين عندنا فيها اللي جاية شوية عريضه، جاي واحد simple في الوسط وجوج جايين في الجناب منقوشين. بالنسبة لهاد السريتله هادي كدير 18000 درهم، 1800 اورو، 1,160,000 ريال، 1,160,000 ريال. كاين عندنا فيها البنات هذا، وكاين عندنا فيها هادي اللي جاية رقيقه عليها. هذا البنات كدير 13000 درهم، 1300 اورو، 1,060,000 ريال. هذا البنات 1,060,000 ريال، وهذه 1,160,000 ريال. خليها لكم هكا على حساب ال screen. رائعة ما شاء الله، شي حاجة top غزاله. وهذا البنات اللي ما بغاتهاش حتى هي في البراسليات راه كتخدم خيوط. كاين عندنا البنات ensemble ديال فان كليف، غزاله البنات هاد l'ensemble هادي. كاين عندنا فيها الحلقات. بالنسبة للحلقات البنات هو السداد ديالهم. عندنا الخاتم، كاين عندنا السنيسله ديال الشبار والتعليقه. البنات التعليقه راه هي جاية فيها ديك الكويره هنا في الوسط. الخاتم البنات بالنسبة l'ensemble كاملة كدير 10500 درهم، 1050 اورو، 1,030,000 ريال. 10500 درهم، 1050 اورو، 1,010,000 ريال. عليكم السلام سطوف، مرحبا. كاين خاتم ديال سيدي. عليكم السلام اختي مريم. بالنسبة للغرام 580 درهم الغرام. كاين عندنا البنات ensemble ديال اللويزات البنات ديال الراس، جاية فيها سنيسات ديال ال gourmette اللي جاية صحيحه ومتينه البنات، كتجي رائعة ما شاء الله غزاله. بالنسبة l'ensemble كاملة البنات كدير 16500 درهم، 1650 اورو، 1,130,000 ريال، 1,130,000 ريال. مرحبا اختي مريم. بالنسبة للغرام 580. عليكم السلام اختي توريه، مرحبا. كاين عندنا البنات ensemble ديال les boules، قلت لكم دوزا لكم l'ensemble ديال les boules البنات اللي جاية بهذا الشكل، فيها الحلقات البنات جايين مدورين، ها هي السدات ديال الحلقات. شوفوا البنات الزويقه اللي كاين، 44000 ريال. ها هو تطلق البنات. واش مشى لكم حتى نتوما ال live؟ ما عرفتش شنو المشكل اللي وقع فيه. المهم غنكمل لكم. بقينا البنات في هذا l'article هذا البنات ديال les boules اللي كيدير 12200 درهم، 1220 اورو، 1,044,000 ريال، 1,044,000 ريال. كيجي رائع ما شاء الله. ما عرفت شنو المشكل، عرفتي مشى كلشي في خطره. قلت زعما كاينه التليفونات الاخرى خدامين بالويفي، ممكن زعما الويفي في دقه واحدة قطعهم، ايوا هذا خدام بوحدو زعما. ما فهمت والو. فيها خير البنات. دابا الصورة مزيان، الصوت هو هذاك، ما كاينش شي مشكل البنات. باش نكملوا ان شاء الله ال live. كاينه عندنا البنات ensemble ديال الجاكوار اللي كتجي ما شاء الله غزاله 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 البنات. كاينه عندنا فيها سنيسله ديال الشوبار، وجايين فيها البنات هنايا سنيسله ديال الشوبار هابطة هكا. كاينه عندنا ال gourmette، عندنا الحلقات البنات اللي سداد ديالهم بحال هكا، اللي ما بغاتش البنات تسداد راه كاين طوينكات. عندنا الخاتم ديال الجاكوار. بالنسبة لهاد l'ensemble هذا البنات كدير، شوفوا الثمن ديالها، كدير البنات 14200 درهم، 1420 اورو، 1,084,000 ريال، 1,084,000 ريال. اختي توريا ما كاينش عندي في الهميزات، من غير الهميزات كاين. كاين عندنا البنات هاد السريتله هادي ديال les bracelets، حتى هي فنه ما شاء الله. عليكم السلام اختي سعاد، مرحبا اختي. كاينين اللي واصلين حتى 7500. الا كنتي كتهضري عليهم مخدومين ناضيين. هذا البنات هاد السريتله هادي كدير 21000 درهم، 2100 اورو، 2,020,000 ريال، 2,020,000 ريال. رائعة ما شاء الله البنات، شوفوا التخرم اللي فيها شحال غزال. بالنسبة للذره ديال هاد السريتله هادي فيها قياس ديال 6 ديال السنتيم، 6 ديال السنتيم القياس ديال هاد السريتله هادي ديال التخرم. اختي بالنسبة للخويتمات كنت قلت لك غادي نوريها نعاودهم لكم. كاينه البنات عندنا هذا الخاتم هذا هو اللي بدينا به ال live في الاول، اللي كيدير 5500 درهم، 550 اورو، 110000 ريال. كاين عندنا هذا الخاتم هذا اللي كيدير 6300 درهم، 630 اورو، 126000 ريال. وكاين عندنا هذا اللي كيدير 6700 درهم، 670 اورو، 134000 ريال. عندنا هذا الخاتم هذا البنات اللي جاي بحال الشكل ديال وريضه اللي كيجي رائع ما شاء الله، كيدير 7700 درهم، 770 اورو، 154000 ريال. وكاين عندنا هذا الخاتم هذا البنات، هذا راه في الذهب ال rose اللي كيدير 4800 درهم، 480 اورو، 96000 ريال. كاين عندنا هذا الخاتم هذا البنات اللي كيدير 5600 درهم، 560 اورو، 112000 ريال. كاين عندنا هذا الخاتم هذا اللي كيدير 6500 درهم، 650 اورو، 130000 ريال. وكاين عندنا هذا الخاتم هذا البنات اللي كيدير 5400 درهم، 540 اورو، 108000 ريال. كاين عندنا هذا البنات اللي كيدير 5400 6500 درهم، 650 اورو، 130000 ريال. وكاين عندنا هذا البنات اللي كيدير 3700 درهم، 370 اورو، 74000 ريال. اختي انا سولت عليها لقيتها تقريبا شي 3400 هكاك، 3400 3500. ما كايناش عندها حبيبتي، ولكن نجيبها لك الا بغيتي نسول.